شوفي معايا هذا الفيديو اللي عندك بنتك عندها 17 عام و16 عام، كتقولوا خليوها باقا صغيره، خليوها مازال ما كتعرفش. شوفوا هاد البنت عندها غير 8 سنين ما شاء الله، داكشي اللي غتشوفوه العجب المتعجب كديروا ما شاء الله على الله يحفظها. تفيق، تجمع فراشها، تنشف شعرها، يلا عندها 8 سنين تبارك الله. وشوفوا الماسك يا اختي في الوجه والعناية براسها. من كتقولي غنفشش ولادي ولا غنفشش بنتي بالخصوص، راك كتخرجي عليها ماشي كتفشيها. الدريه توصل 8 سنين 9 سنين خاصك تدخلها معاك الكوزينه، تعلم شوية الطياب، ما حتى حد ما دايم لحد، انت ما غدوميش ليها، اولا تقرا برا البلاد اولا اي حاجه، ولا تزوج بكري، ما عرفتيش النصيب ديال ديك البنت شنو، ما غتبقاش عارفه تطيب بيضه، تتجمع فراش، تطوي حوايجها، يعني خرجتي عليها ماشي فششتيها. نشوفوا هنا غدير واحد الحليوه تبارك الله. هذه هاد البنت وقيله كنظن يابانية على ما اعتقد انها يابانيه، كلشي كيهضر عليها، طلعت ترند في جميع الدول، ولكن راه تستاهل. شوفوا ليا تبارك الله، جمعت الكوزينه، صايبات الحلوة، يا سلام.